السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهارده إن شاء الله هنتكلم عن النزلات المعوية. النزلات المعوية بتصيب الأطفال والكبار. طبعا هي أكثر خطورة بالنسبة للأطفال الصغيرين، خصوصا لأقل من سنتين. طبعا دي أساسا النزلات المعوية لها عدد من المسببات. أهمها الميكروبات اللي هي البكتيرية والفيروسية، وفي بعض الأحيان الطفيليات، وفي بعض الأحيان الفطريات. آه، المريض بيصاب بالتهاب في المعدة والأمعاء. ممكن الطفل يعاني من قيء، إسهال، ألم في البطن، ارتفاع في درجة الحرارة، هزال، ضعف عام. طبعا احنا اساسا الحالات اللي زي كده يهمنا جدا جدا انها تعالج في اسرع وقت ممكن، وخصوصا زي ما اتفقنا بالنسبه للاطفال، لان من ضمن مضاعفات هذه النزلات المعويه الجفاف. وطبعا احنا بنعرف الجفاف ده لما بنلاقي الطفل اليافوخ بتاعه منخفض، ونشد الجلد بتاعه نلاقي ان الجلد المرونة بتاعته ضعيفة. فبنعرف ان المريض ده عنده جفاف. وخصوصا كمان لو النفس بتاعه ابتدى يتأثر، طبعا دي من ضمن العلامات الجفاف الشديدة. مهم جدا ان احنا في هذه الحالة ندي للأطفال يعني محلول معالجة الجفاف. وفي بعض الأحيان لو لقينا الطفل ده داخل على غيبوبة أو فقدان في الوعي، بنضطر إن احنا ندي الأطفال دهيت عن طريق الوريد، خصوصا لو كانت الحالة شديدة، قيء شديد وإسهال شديد. بالنسبة للكبار، النزلات المعوية بتبقى يعني أقل حدة، لأن هم أساسا بيبقوا خدوا مناعة على مر السنين. مهم جدا ان احنا نعرف ان في بعض الفيروسات اللي هي بتعمل ال- النزلات المعوية. نفرق ازاي ما بين التهاب فيروسي نزلة معوية والتهاب بكتيري نزلة معوية. الفيروسي بتبقى الاسهال مائي اكتر، وبتبقى درجة الحرارة مش عالية قوي، وبيبقى فيه تكسير جامد في الجسم والعضلات، مع طبعا صداع. اما بالنسبه للبكتيري فاحنا ساعات بنلاقي ان الاسهال بتاع المريض مدمم، ودرجه الحراره بتبقى مرتفعه قوي، بتوصل فوق ال 39. مهم كمان ان احنا نعرف ايه هي انواع البكتيريا اللي بتسبب النزلات المعويه. على راسهم الكامبيلوباكتر جيجيناي، ودي المصدر بتاعها الطيور. عادة الناس اللي هي بتاكل طيور مش مستوية كويس، أو بيض مش مستوي كويس، بيصابوا بهذه البكتيريا. في أنواع تانية زي السالمونيلا، أو أنواع تاني زي الإيكولاي. كل هذه الأنواع بتيجي من التلوث، فلازم إن احنا نهتم بإن احنا نغسل إيدينا كويس، وإن احنا الأكل بتاعنا يكون نظيف. بالنسبة للأطفال الرضع ناخد بالنا إن الميكروبات بتيجي من لما بندي بدرونة وتكون مش مغسولة كويس أو مش نظيفة. فطبعا إحنا بنوصي بإن الأطفال دول نعتمد أكتر على الرضاعة الطبيعية. وإذا كنا هنضطر نستعمل بدرونة، يبقى لازم البدرونة دي هي تبقى نظيفة ومعقمة بطريقة جيدة. مهم كمان ان احنا نعرف ان في بعض الفيروسات بتعمل النزلات المعوية، على رأسهم طبعا الروتا فيروس. والحمد لله الروتا فيروس دلوقتي ليه تطعيم، وبالتالي نسبة الحالات بقت أقل كتير من زمان. طيب بالنسبة للحالات اللي بتيجي عن طريق الطفيليات، زي الجيارديا وزي الانتاميبا، دي حالات قليلة مش كتيرة. وفي بعض الحالات بتيجي عن طريق الفطريات، برضك دي حالات قليلة. أما في حالات تانية بتيجي نتيجة مش ميكروبات، لأ، نتيجة تسمم، زي مثلا الناس اللي بتاكل بعض الأسماك
الغير صالحة للأكل، وبالتالي بيحصل نوع من أنواع التسمم الغذائي وبيصابوا بإسهال وترجيع وألم شديد في البطن. طبعا في بعض الأدوية برضك بتؤدي إلى هذه الحالات زي النون سترويدال أنتي انفلاماتوري دراجز، دي بتؤدي برضك في بعض الأحيان لترجيع. وفي برضك استخدام الأدوية الملينة بكثرة ممكن تؤدي إلى إسهال جامد. طبعا احنا بنحذر بالنسبة للنزلات المعوية ونقول كل ما كان العلاج بتاعها أسرع كل ما كان المضاعفات أقل، لأن المضاعفات ممكن تكون على هيئة أولا تشنجات بالنسبة للأطفال، وفي بعض الأحيان بنلاقي شلل اللي هو جيلان بريه بيجي لبعض الحالات. هو نادر صحيح لكن ممكن يحصل. وفي بعض الحالات ايضا بيجي لها تحلل في كرات الدم الحمراء بنسميها هيموليتيك يوريميك سيندروم. ايضا دي حالات نادره لكن في منتهى الخطوره، لان الطفل ممكن يحصل له خلل في وظائف الكلى مع نقص في الصفائح الدمويه مع انيميا شديده. طبعا كل الحالات دي كلها مهم جدا ان احنا ناخد بالنا منها. بالنسبة لطرق تشخيص النزلات المعوية، عادة النزلات المعوية بتتشخص بطريقة إكلينيكية، لكن في بعض الأحيان بنلجأ لمزرعة براز علشان نقدر نعرف نوع الميكروب اللي عامل النزلة المعوية إيه. في بعض الأحيان برضك بنضطر إن احنا نعمل صورة دم أو وظائف كلى لو في حالات داخلة على جفاف عشان نشوف إذا كان في حصل اضطراب في وظائف الكلى ولا لأ. طبعا مهم جدا جدا بالنسبة للعلاج ان احنا نعوض الجسم عن السوائل اللي فقدها، وبالتالي بنعتمد بالنسبة للأطفال على محلول معالجة الجفاف. في بعض الأحيان بنضطر ان احنا ندي سوائل محاليل عن طريق الوريد، وفي بعض الأحيان أيضا بندي عن طريق نيزوجاستيك تيوب اللي هي عن طريق الأنف. في بعض الأحيان بنضطر ندي حقن عشان توقف الترجيع زي الأوندستيرون أو زي الكورتيبليكس. كل الحاجات دي كلها حقن بنضطر نديها أو بريمبرين علشان نوقف القيء. وفي بعض الأحيان بندي أدوية عشان نوقف الإسهال. طبعا بنوصي ان ميه الرز مفيده، ميه النشا مفيده، الشاي الخفيف بيجيب نتيجه كويسه خصوصا بالنسبه للاطفال. بالنسبه برضك للاطفال الجزر والبطاطس المهروسه المسلوقه بتجيب نتائج كويسه معاهم. طبعا زي ما قلنا في التطعيمات زي الروتا، لكن اهم من التطعيمات الوقاية نفسها، ان احنا نبعد عن الاكلات الملوثة ونحاول نغسل ايدينا كويس بالمية والصابون. نلاحظ النزلات المعوية دي بتيجي عادة في الاطفال اكتر. طبعا الاطفال ساعات ما بياخدوش بالهم، بياكلوا اكل ساعات مش نظيف قوي، وبالتالي معرضين اكتر ان هم يجي لهم نزلات معوية. أشكركم جزيل الشكر، أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتم من الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.